عسلامة عسلامة. اليوم باش نعملو فلفل محشي. شنو يلزمو الفلفل المحشي؟ عندنا بيان سور الفلفل هذايا الكبير، خديت 5 قرون هكاكا، يمكن نستحق كان الأربعة. عندنا اللحم المفروم، خديت 250 غرام لحم مفروم بقري. عندنا زاده شوية معدنوس، بصلة قصيتها جويدة كما تشوفوا. عندنا شوية زيت زيتونة باش نطيبوا فيه اللحم المفروم. عندنا لهنا جبن غرويير مرحي، وعندنا شوية جبن سيسيليان غنمي. عندنا كعكتين عظم باش نخلطوا بهم. دونك عندنا الشابلوغ زاده كيف كيف نستحقوا الشابلوغ، هذاك خبز مرحي رحيته. دونك عندنا زاده لفاحات، نفه ملح على خاطر السيسيليان، هذاك جبن سيسيليان مالح ياسر. عندنا شطر مغرفه كركم، عندنا شطر مغرفه تابل وكرويه، شطر مغرفه فلفل اكحل كما تشوفوا. لفاحات عندي مغرفه صغيره هريسه، من بعد نحبوا موز وزانه باش نخلط بهم الحشو الفاخس. وعندي شويه ثوم، سنه عصرتها ثوم باش نطيب به اللحم. دونك نبداو توا بالفلفل. كما تشوفوا الفلفل هاك الكبير نقعروه، نجيو لهنا للراس نتاعو هكا نقعروه، ونجيو هذاك الزريعه نتاعو كيف هكا نحيوها هكا، نفرغوه فيش زريعه. كملوا كيف العاده، نقعروا حضرنا الفلفل نتاعنا كما تشوفوا، نحينالو الطربوشه نتاعو، احنا نقولوا نحينالو الفوقاني والزريعه. وتوا باش نطيبوا اللحم. شعلت الغاز، نحط شويه زيت مش برشا. نحط توا اللحم نتاعي، نحط معاه البصل باش يتفوح بالبدايه البصل. يذبل معاه البصل، حشنيش خاطر باش يطيب جمله البصل، نحبوه يذبل معاه وكهو باش يعطي مطعم في القرن الفلفل. توا نحطوا الفاحات نتاعنا كما قلت لكم، شويه ملح كهو على خاطر السيسيليان، هذاك جبن السيسيليان راهو مالح. نحط شويه كركم، شويه فلفل اكحل، شويه بهارات تابل وكرويه ولا راس الحانوت ما تحبوا تدخلوا. وعندي زادك شويه سنه الثوم المعصوره. طيبوا هكاك حتى لين يطيب يتبدل لونه. نقعد نحرك في اللحم حتى يتبدل اللون نتاعو. كما تشوفوا بريسك طاب اللحم، بنزيدوه ماء لا شيء اللحم هذا نتاع الفلفل محشي، خليوه يشيح شويه من الماء. كما تشوفوا طاب، باش نطفي عليه ونخليه يبرد. تو نخلطوا الحشو نتاعنا. هذا هو اللحم كما تشوفوا، الزال ما بردش بالكل، هو لا محاله. هذا اللحم تو باش نحطوا عليه المعدنوس.
بعد باش نحطو جبن، هذا سيسيليان مالح، وهذايا غريير سافور غريير، خلطو. توا باش نزيد كعبتين العظم، كعبتين العظم باش نزيد معاهم شويه هريسه، نحب موزوز شويه انا، خاطر هذاك الفلفل فلفل حلو. خلطو بالكدا سيتو نستحقو الكعبه اخرى عظم. كعبات اللي عندي انا صغار، دونك كان كعبات العظم نتاعكم صغار تستحقوا 3 كعبات، 3 كعبات مش كعبتين، كانوا كبار تستحقوا الكعبتين. دونك كملت الكعبه الثالثه كما تشوفوا. توا جوست باش نزيد شويه خبز مرحي شابلور، ونبدا نحشي في الفلفل. الفلفل قبل ما نحشيه نملحه من داخل شويه خاطر ماسط مش مفوح. دونك هذه هي الفاخس نتاعنا، نزيدو شويه شابلور. دونك الفاخس نتاعنا الخليط نتاعنا استحقينا 3 كعبات عظم. صافي. شفتوا الكونسيستانس نتاعنا، هذه هي الكونسيستانس نتاعنا. باش نزيد انا نفه فلفل اكحل، ونمشي لقرينات الفلفل ملحها. نحطها الزيت يسخن على النار. تو باش ناخذوا قرون الفلفل نملحوهم شويه شويه ملح، مش برشا. كيما هكا نفه ملح وندوروا عليه الكل. يكون هكاكا ملحتهم الكل. تو نبدا نحشي فيهم باش ناخذ مغرفه صغيره، ونبدا نحشي في الفاخس كيما هكا. نملى بالكدا والرز حتى يدخل الداخل بالكدا بالكدا. نحط الحشو قد وقد الطربوشة كما تشوفوا، نستويها بالكدا. وهذيك هي كعبتنا الاولانيه. حضرت ناخذ الفلفل قرن الفلفل الثاني، ديما نوصل الحشو للاخر بالكل قعموره اللوطانيه باش ما يقعدلناش فارغ هذاك. نحط الحشو ننزل شويه باش يهبط اللوطه ما يقعدش فارغ كما قلت لكم. نرص شويه ديما نرص بالضبط باش نتاكد اللي ما فماش فراغات من داخل. هكاكا نعبيه الكل، نستويه من الفوق. ننزل نتأكد اللي هو مش فارغ من اللوطة، هاكا فارغ شوية، دونك نزيد ننزل شوية ندخل الحشو لداخل باش يتملاه الدخلاني هذاك الفراغ، نعبيه ونزيد مغيرفة حشو أخرى ونستوي.
هذا هو الثاني، قرن الفلفل الثاني. كملتهم الكل كعبات القرينات الفلفل كما تشوفوا، حشيتهم الكل. هاكا الحشو جاي بخاسك قد مازال يمكن ما يعمل كونتيتي، ما يعمل قرن فلفل صغيرة هاكا كما شفتوا، ما يعملش قرن كبير. دونك الحشو جاي قد. هذوما قرينات الفلفل المحشيين اللي حشيناهم توا، مازال كان باش نغطسهم في الفرينة ولا في الشابلوغ كما تحبوا نتوما ونقليهم. شعلت انا الغاز على الزيت يسخن باش ناخذ قرن الفلفل الاولاني. ما تشوفوا الزيت يسخن، ما يلزمش الزيت بارد. نغطس القرن الفلفل في الفرينة ونحطه هكاكا مقلوب على راسه، نشدو شويه من الاول باش ما يطيحش وياخذ ليكيليبر نتاعو، ياخذ توازن نتاعو. نشدو شويه بيديا هكاكا باش يتقلاه هذاك الراس. ديما نبدا بالراس، ناخذ القرن الثاني كما تشوفوا باش نغطسو في الفرينة ولا في الشابلوغ كما تحبوا. انا نغطس في الفرينة، نحطو كيف على راسو هاكا، هذاك شد بقعته. ناخذ ثالث، نغطس في الفرينة كيف نحطو على راسو. ما يلزمش الزيت راهو بارد سينو يتفترشوا. زيت سخون. هذاك الرابع. خليهم يطيبوا مرات من هكا نسكتوا. كان حمار هذاك نوليو نطبخوه مازال شويه، خلي حمار. هذاك طاح رجعته وحطه حتى لين حمار. ما نوصيكمش ردوا بالكم على يديكم كي تبداو تقليه، والزيت ما يبداش حامي برشا، متوسط باش يطيبوا بالقدا. الحشو من داخل باش يطيب بالقدا. دونك نتفقد توا نشوف كان حماري هكا. هذايا باش نطبخو، خلي يطيب على روحو. هذا كيف مزال شويه. مزال شويه كيف هذاك طاب من الليطة. صباح شدوا رواحهم. تو نخليهم يطيبوا كي يجيكم الخلاف. كل ما تطيب شيرة نقلبوه شوية على الشيرة الأخرى. نتفقدوا ديما، نتفقدوا هكا الزيت نتفقدوا كيما هكا كيما ريتو هكاكا. كل ما تطيب شيرة نقلبوا، نتفقدوا. نقلبوا. خليهم يطيبوا على الشيرة الأخرى. نعاودوا نتفقدوا قرون الفلفل نتاعنا. طابوا نورمالمون. خليهم يزيدوا شوية وباش نخرجهم. عندي بحذايا صحن حطيت فيه بابي اسبيتو باش نخرجهم ونحطهم عليه باش نطلعهم كما تشوفوا.
توا بوغ اكومباني الفلفل المحشي نتاعنا باش نعمل، هذا هو الفلفل المحشي، باش نعمل صوص طوماط مش برشا، شويه باش نحط شويه زيت زيتونه، شويه مش برشا. عندي شويه طوماط سوريس فضلولي وكعبه طماطم، حطيت عليهم شويه فلفل اكحل، شويه ملح، شويه تابل وكرويه، سنتين ثومه هاكم معصورين، وشويه هريسه. خليها طماطم تطيب بالقدا. نزيد شويه ماء، هكا تكون طابت الصوص، خاطر هي الصوص نتاع طوماط فريش. باش نطلعها، نطفي عليها ونطلعها. هذا هو الفلفل المحشي نتاعنا اليوم، كيما تشوفوا ساهل ماهل، كلكم تنجموا تعملوه. دونك اللي عجبه الفيديو يحط جيم، وان شاء الله في أكلة أخرى. بسلامة.